السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي اخواني واهلا وسهلا بكم ويا ميت مرحبا بكم. معاكم زياد هادي استاذ آلة العود والغناء العربي في العراق. تحياتي لكم ورحب بكم اجمل ترحيب. اليوم احنا موضوعنا مختلف، هو المقدمة الموسيقية لأنت عمري اللي هي كرد على درجة اللام راح ناخذها. وقبل ما ابدا بهذه المقدمة تتعلموها على آلة العود، راح نذهب الى قضية مهمة اللي هي الدورات الموسيقية بتعلم العود وتعلم الغناء، واللي هي خاصة انه قضية الغناء وقضية العود ايضا هي مرتبطة بقضية واحدة، واللي هي تقدر انه تعزف، اذا عزفت ممكن انه تقدر تغني بمصاحبة العود. الدورات هي 8 محاضرات شهريا اونلاين بسعر بسيط ان شاء الله. تقدرون تتصلون برقم الهاتف الموجود اما امامكم في الجهة اليسرى او الجهة اليمنى، في الجهة اليسرى، و اما موجود تحت اسفل الفيديو طبعا تقدرون تشوفوه تتصلون، هذا رقم الواتساب. نذهب الى انت عمري امامكم، راح نقراها سولفيج، يعني نسميه مو مغنات اول مرة حتى يصير عندكم، يعني لا اس اس صول لا اس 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 لا صول لا، شوف لا اس اس صول لا اس اس. لازم انت من تريد تبدي تقراها بالوزن مالته الصحيح، لا اس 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 صول لا صول فا صول لا اس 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 لا اس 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 دو لا صول فا صول لا اس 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 لا اس اس. هنا راح اسالك صال او فا مي دو سي لا اس اس فا مي ري مي دو سي لا اس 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 اس. اسالك لا اس اس فا مي ري مي دو سي لا. يصير عندك لا اس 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 فا مي ري مي دو سي لا اس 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 لا اس اس فا مي ري مي دو سي لا. إذن القضية هي جدا مهمة. الآن بالعود راح نبدي نعزفها، نباوع على النوتة زين ونبدي نعزف. مناسب دخولك. تكملين قرار. فذاك ايش راح تسوي انت؟ وكمل النوتة الموسيقية المقدمة، وهي طبعا مرتبة بشكل ترتيبي. أتمنى أنه ما قصرت وياكم في هذا المقدمة الموسيقية وتتعلموها على العود. وأي سؤال حاضر مع الدورات الموسيقية اللي هي 8 محاضرات شهريا وبسعر رمزي، وتقدرون تتصلون برقم الواتساب حتى تقدرون تتعلمون بطريقة صحيحة وسهلة جدا. تحياتي لكم، ولا تنسون ال like والمشاركة، مشاركة الفيديو. مع السلامة. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.